أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجعونها إن كنتم صادقين. ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين. فأما إن كان من المقربين. فروح وريحان وجنة نعيم. فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين. وأما إن كان من أصحاب اليمين. فسلام لك من أصحاب اليمين. فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين. وأما إن كان من المكذبين الضالين. فنزل من حميم. فنزل من حميم. وتصلية جحيم. وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين. فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين. فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين. فنزل من حميم. وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.